يا خيي نور. الكابتن عمر بيطلع ببحر جبال، بس شوف شو بجيب. حبة، اثنين، ثلاثة، بس هي حبات تاع 12 كيلو. هاي الشخطورة فاضية، ما في غير خيك ابو عمر بالشخطورة، عشان ما حدا يقول معه حدا.